السلام عليكم، اهلا بكم اعزائي متابعي القناه. اليوم غادي نشوفوا ليكتور كومبريونسيون، يعني فهم المقروء من كتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي المستوى الخامس ابتدائي. عندنا النص هذا ديال ساره بلالي شيرشوز ماروكان، ساره بلالي باحثه مغربيه. الهدف ديال الدرس ديال اليوم هو لير ان تيكست ا كاركتير ناراتيف، انك تقرا واحد النص اللي عنده صبغه سرديه، يعني حكايه فيه تعاويذ. شنو التعاويذ؟ هنا نشوفوا بان هاد ساره بلالي تحكي لنا التجربه ديالها. افون لا ليكتور، قبل القراءه. جوبسيرف اي جو ديكوف، ولاحظ واكتشف. السؤال الاول يقول لك اوبسيرف بيان لا فوتو اي لو تيتر، لاحظ جيدا الصوره و والعنوان. كي اي سيت فام، شكون هي هاد السيده هادي؟ كي اي سيت فام، نقولوا سيت جون فام اي بوتيتر ميدسان، ممكن تكون طبيبه، شيرشوز باحثة، وفارماسيان ولا صيدلانية، يعني سيدة كتخدم في الصيدلية. السؤال الثاني او سو تروف تيل، فين كتواجد هاد السيدة؟ او سو تروف تيل، نقولوا ال سو تروف دون ان بيرو، كتواجد في واحد المكتب. السؤال الثالث دو كوا بو بارلي سو تيكست، على ما على واش ممكن يهضر لنا هاد النص؟ نقولوا لو تيكست فا بارلي دو سي بيرسون، يهضر على هاد الاشخاص هادو. دون هيستوار اونتر سي بيرسون، على حكاية بين هاد جوج اشخاص. نقراو النص ونشرحو. قالك سارة بلالي شيرشوز ماروكان، سارة بلالي باحثة مغربية. الاج دو 28 ans، سن 28 سنة، سارة بلالي اي لون دي بروميير شيرشوز او موند افوار بري ان كليشي او ميكروسكوب دو كورونا فيروس. كوم اون ايتيل اريفي لا، كومون اون ايتيل اريفي لا. قالك في سن 28 سنة سارة بلالي هي كانت من اوائل الباحثات في العالم اللي استطاعت انها تاخذ صوره ميكروسكوبيه، يعني مجهريه، لفيروس كورونا. كيف وصلت الى هذه المرحله؟ يعني شنو اللي خلاها انها توصل لهذا الانجاز، انها استطاعت من دون العلماء الاخرين كاملين انها تدير صوره لهذا فيروس كورونا؟ واضح. ثم عندنا الي ني ا كازابلانكا، هي ولدت في الدار البيضاء. est allé à l'école comme tous les enfants de son âge، مشات للمدرسه بحال كاع الاطفال اللي كاين في السن ديالها. quand elle a obtenu son baccalauréat scientifique، ملي خدات البكالوريا ديالها العلميه اوبسيون في شعبات فيزيك وشيمي، يعني في شعبات الفيزياء والكيمياء. elle s'est inscrite à la faculté des sciences de بنمسيك à كازابلانكا، سجلت في جامعه العلوم في بنمسيك في الدار البيضاء. puis elle a rejoint l'IHU، ومن بعد التحقت بهذا IHU. IHU هو الانستيتيو اش كنقصدوا بها اوبيتو يونيفرسيتير، يعني معهد ديال المستشفيات الجامعيه دو مارسي في مارسيليا اون فرانس، dans le cadre d'un stage pour son master، في اطار واحد التدريب باش تاخذ الماستر ديالها. Pendant son stage، خلال داك التدريب ديالها، le professeur Didier Raoult، قالك الأستاذ ديالها Didier Raoult، voilà، a remarqué son travail sérieux، لاحظ بأن العمل ديالها جدي، يعني كانت معقولة فيها المعقول وكتخدم بجدية. il lui a proposé de rester au sein de son institut، واختار عليها بأنها تبقى في وسط هذاك المعهد ديالو pour faire une thèse، باش دير واحد الأطروحة اللي غتبقى فيها 4 سنين، qui durera 4 ans. 4 سنين عندوز الطرحه ديالها. ال سي تو دو سويت سونتي الاز، يعني مباشره حست بالارتياح، لان الاستاذ مادام قال لها دخلي في الفرقه ديالي الا وغادي يحتضنها ويقدم لها يد المساعده. برينسيبالمون غراس او بروفيسور، قالك على العموم بفضل الاستاذ راولت، كي ناكورد اوكون امبورطونس او ديفيرونس اونتر سي كولابوراتور، اللي ما كيعطي حتى اهميه الاختلافات اللي كاينه بين المتعاونين ديالو. يعني مثلا عنده في الفريق ديالو ناس من مختلف الجنسيات، ما عندوش مشكل في الديانه او في العرق او منين جاي، اين بلاد جاي هاد الشخص هذا. اذا بويسكو لو بلوز امبورطون بور لوي، لان الاهم بالنسبه ليه سي لو ترافاي، هو العمل. قال لك في المختبر او لابوراتوار ils sont de toute nationalité، راهم من مختلف الجنسيات. mais au delà de ce détail، ولكن بعيدا عن هاد التفاصيل، ils ont le sentiment، عندهم الاحساس d'être une famille، انهم عائله واحده.
Sarah Blali est fière de faire partie de l'équipe d'un grand professeur. Sarah Blali est fakhoura anna juz' min fariq dial wahed oustad kabir w bahet. Elle a beaucoup aimé la recherche dans le domaine. Hiya ahabat katiran l'abhat fi el meydan fi hada el majal dial la microbiologie, yani l'ilm dial الأحياء الصغيرة ولا الدقيقة، يعني تما كيدرسوا دوك الميكروبات، يعني مجهرية صغيرة كيدرسوا فيروسات إلى آخره. غراس أسو سافون بفضل هذا العالم هي ولات كتبغي هذه الأبحاث. ياك بور لو مومون إل أبخون لو ماكسيموم بوسيبل أوبخي دو بروفيسور راول. ياك فهاد اللحظة هذه هي كتعلم أكثر ما يمكن من هذا الأستاذ ديالها. Elle est encore jeune, hiya baqa saghira, elle n'a pas assez d'expérience, ma andhaach tajriba kbira, mais elle compte rentrer, ولكن هي ناوية أنها ترجع لبلادها et former sa propre équipe وتكون الفريق ديالها dans son pays في بلادها. نعاود نقراو النص قراءة متأنية بشوية. Sarah Blali, chercheuse marocaine. À l'âge de 28 ans, Sarah Blali est l'une des premières chercheuses au monde à avoir pris un cliché au microscope du coronavirus. Comment en est-elle arrivée là? Elle est née à Casablanca et est allée à l'école comme tous les enfants de son âge. Quand elle a obtenu son baccalauréat scientifique, option physique, chimie, elle s'est inscrite à la faculté des sciences de Benmsik à Casablanca. Puis, elle a rejoint l'IHU de Marseille en France. Dans le cadre d'un stage pour son master, pendant son stage, le professeur Didier Raoult a remarqué son travail sérieux et lui a proposé de rester au sein de son institut pour faire une thèse qui durera 4 ans. Elle s'est tout de suite sentie à l'aise, principalement grâce au professeur Raoult qui n'accorde aucune importance aux différences entre ses collaborateurs, puisque le plus important pour lui, c'est le travail au laboratoire. Ils sont de toute nationalité, mais au-delà de ce détail, ils ont le sentiment d'être une famille. Sarah Blali est fière de faire partie de l'équipe d'un grand professeur-chercheur. Elle a beaucoup aimé la recherche dans le domaine de la microbiologie grâce à ce savant. Pour le moment, elle apprend le maximum possible auprès du professeur Raoult. Elle est encore jeune, elle n'a pas assez d'expérience, mais elle compte rentrer au Maroc et former sa propre équipe dans son pays. Bon, je vous laisse la dernière fin, mais laisse la dernière pendant la lecture. Quelque je lis, je lis et je comprends. Qui est Sarah Blali et quel âge a-t-elle? Je connais Sarah Blali ou je suis là. Le Sarah Blali est une chercheuse et elle a 28 ans. Sarah Blali, en quoi consiste le travail de Sarah Blali? Son travail consiste en des recherches en microbiologie. Quelle action remarquable a-t-elle faite? L'action remarquable, اللي دارت هو كيلا ايتي لون دي بروميير، هي من اول الباحثات في العالم اللي قدرت انها تصور بخي ان كليشي او ميكروسكوب دو كورونا فيروس، اللي خدات صوره ميكروسكوبيه مجهريه لفيروس كورونا. السؤال الرابع، كومو ابيلتون لي دو فراز اكريت اون ايتاليك سو لو تيتر؟ شنو ما نسميو دوك الكلمات دوك الجمل اللي مكتوبين واحد الخط
مائل هنا ايطاليك هو داك الخط المائل هنا شنو نسميو هذا اللي كيكون في الاول كاع ديال في الراس ديال النص نسميوهم on appelle les deux phrases écrites en italique sur le titre تحت العنوان un chapeau كيتسماو un chapeau وهي هنا عندنا الجواب لتحت وهذا الجواب اللي نعطينا اختيارات واش ان تيتر واش هذاك عنوان واش هذاك ان شابو قبعه ولا ان سو تيتر يعني دوك العناوين الصغيره اللي تحت العنوان دابا ندوزو الصفحه المواليه نكملوا الاجوبه بعد اسئله الفهم دونك كيل دومين سارا فيتيل سي ريشيرش في اين ميدان دارت الابحاث ديالها نقولوا لا في سي ريشيرش دون لو دومين دون لو دومين مجال microbiologie, le domaine de la microbiologie, Voilà, un deuxième mouli, aux côtés de qui la chercheuse apprend-elle mieux? Bijan Ibman, tu as le mettre du professeur, l'oustad Diala, Smidjo. Professeur Raoult. Voilà, et toi, auprès de qui apprends-tu le mieux? On t'a demandé que tu as dit auprès de mes professeurs, tu as dit l'asadida, et d'y aller. Maintenant, je lis et j'écris, اقرا او اكتب كاين فراز مونتر كو سو تيكست اي ناراتيف شنو هي الجمله اللي كتبين بان هذا النص راه سردي هي الجمله اللي كتقول فيها اللي كتقول فيها هاد الباحثه هو كتقول ال راكونت تبدا تحكي ال راكونت هي ستحكي لان النص السردي هو كيكون فيه حكايه فيه تعاويذ فيه حاجه ال راكونت كومون لا ولد الناس بان تبدا تحكي لنا كيفاش توصلت لهذه المرحله هذه هذا النجاح هذا ني arrivé لا كيفاش وصلت لهذا الشيء اذا هذه الجمله ثم عندنا السؤال الثاني قال grâce à quoi le docteur Raoult a-t-il proposé à Sarah de faire partie de son équipe علاش خلاها انها تكون من الفريق ديالو نقولوا grâce à son travail sérieux بفضل العمل ديالها الجاد يعني ما كانتش كتفلا كانت خدامه بالمعقول travail sérieux ندوزو السؤال الثالث قال لك qu'apprends-tu dans le deuxième paragraphe sur la personnalité du docteur Raoult شنو عرفتي على الدكتور راول في الفقره الثانيه نقولوا بانه انك ما كيعطي حتى اهميه الاختلافات ناكورد اوكون امبورطونس او الاختلافات فيرونس انت سي يعني سي كولابوراتور نقلوها من تما من النص collaborateur on relève ce qui fait la particularité de l'équipe du docteur Raoult je vais dire que ils sont de toutes les nationalités ils ont le sentiment عندهم احساس بانهم عائله وحده d'être une famille بانها فائده ثم نشوفوا هنا On a quelque choisi un passage du texte, prépare-le pour le lire à haute voix devant tes camarades, justifie ton choix. Khtarchi Fakra, Mashkraham Sot Oujda, Mashkraham Sot Monsavé les Zoumanadir. On a un tarif de l'Ukulmet Likanandna,
صعب. ميكروسكوب هو انسترومون ديستيني ا اوبسيرفي دي بيتيز اوبجي دون يل فورني اون ايماج تري اغروندي. داك المجهر هو واحد الجهاز اللي مخصص انه يلاحظ ويراقب هذوك الاشياء الصغيره الكائنات الصغيره وكياخذ منهم صوره كيكبر منهم صوره كبيره. كورونا فيروس هو فيروس اللي معدي جدا تري كونتاجيو كي سو بروباج رابيدمون اللي كينتشر بسرعه العدوى ديالو سريعه وسريعه الانتشار. اي اش يو اللي هو معهد ديال المستشفيات الجامعيه انستيتي دي زوبيتو يونيفرسيتير. لو ماستر شنو هو؟ هو ديبلوم ناسيونال دو لونسينيمون سوبيريور. هو واحد الشهاده ديبلوم وطني حول التعليم العالي. تاز هي اطروحه انصوم دي ترافو مجموعه ديال الاعمال المقدمه سو فورم دوفراج بحال واحد الكتاب pour le grade de docteur اللي كنوجدوها باش نوليو ناخذ الدكتوراه في داك المجال اللي كنقراوه. ميكروبيولوجي هو علم الاحياء الدقيقه و سيونس كي يتيدي لي ميكروب هو واحد العلم اللي كيدرس الميكروبات ولا اي حاجات كتكون صغيره فيروسات ميكروبات. واضح هنا après la lecture بعد القراءه je participe au débat نشارك في النقاش ديالك dans ce texte فهاد النص. Cette personnalité célèbre est l'une des premières chercheuses grecques. Cette personnalité célèbre est l'une des premières chercheuses grecques. Cette personnalité célèbre au monde, dans le monde, à avoir pris un cliché. La première chose que nous avons fait, le microscope, le coronavirus. Que penses-tu de son parcours? Nous qui parlons fait le masar d'elle. Je n'en goulou le masar d'elle. Ou on a fait un goulou le masar d'elle. Bien sûr, je pense que son parcours. المسار ديال الاكاديمي والعلمي والعملي سيونتيفيك براتيك تري اونورابل يعني هو مشرف جدا. هنا قال لك غوليف لي نون دو دو بيي. جبدنا الاسم ديال جوج بلدان كاينه لو ماروك والبلد الاصلي ولا فرانس بلد ديال الاستقبال افرانس. ثم عندنا بوكو سارا بلاني اتي ريجوان لي اش يو اون فرانس. علاش مشات لهذا المعهد ديال لي اش اي فرانس؟ نقولوا في اطار ستاج ديالها دون لو كادر اطار تدريب لو كادر دان ستاج بور سو ماستر ديال واحد التدريب باش تاخذ الماستر ديالها بور سو ماستر. ثم qu'est-ce qui a permis à Sarah Bellali de se tenir, de se sentir à l'aise? Je ne sais pas si elle a été très bien. Elle a été très bien. Elle a rejoint. Elle a rejoint. Elle a rejoint l'équipe de son professeur. Nous avons été très bien. Nous avons été ربع سنين الجاية. واضح أن كيا في إيمي شنو اللي خلى سارة بلالي تولي تبغي هاد لا ميكروبيولوجي؟ إذا نقولو سي لو سافون هو العالم ديدي غاولت هو العالم اللي خلاها تبغي هاد المجال لانه كان كيساعدها. كيس كي مونتر كو لا شيرشيز اي اتاشي ا سون بيي دوريجين. علاش شنو كيبين بانها باغا ترجع لبلادها؟ نقولوا اللي بين بانها مرتبطه بديال بلادها هو سي سون ديزير هو الرغبه ديالها دو رونتري او ماروك بانها ترجع للمغرب. كتبتها ماجيسكيل دو رونتري او ماروك وباش دير الفرقه ديالها تما. واضح هكا كملنا الدرس ديالنا الى اللقاء.